ديال البنات حتى فرتتو، شوفوا كي داير هاو. نتمنى يبان لكم مزيان. درتو في الفران، طيبت الخبز وطفيت الفران وخليته برد واحد شوية باش ما يتحرقش لينا، وخليته زلعته في هاد اللاطه وخليته. دابا انا عاد فرتتو، ها هو. غادي نديرو دابا في الطاسه هنايا ونخليه. كاين عندي ال congélateur وكاين هذا، ولكن الصراحة يا البنات هذا صحي 100%، هذا صحي 100%. هذا ماشي صراحة داكشي ديال ال congélateur، غير صافي ولفنا هاد ال congélateur وصافي. لا بغيتو شليضه ولا هكا، المهم هذا ما ديروهش في الثلاجة وكيصبر، كيصبر البنات. صراحة هذا كنا كنديروه فاش كنا صغار، كنا ماشي صغار، حنا كبار، كنا كنمشيو، شو هادي تهرست لي من هنا، كنمشيو نخيمو في.